السلام عليكم خويا عبد القادر، انا ياسين متضامن معاك من لندن، وراني حاسس واش راك تعاني. Anyway، كاين ناس بزاف ما يعرفوش باللي انت كي هاجرت الماريكان ما لقيتش كلش واجد. على بالي باللي سوفريت ورقدت برا، بعد ربي سبحانه فتح عليك وخدمت وكذا. ما انت شغل حبيت تحوس على الحلال، جاك هذاك الفيديو، فيديو تاع الاخت اللي سقساو على الرسول صلى الله عليه وسلم، قالت لهم باللي voilà، بدات تبكي. انا تاثرت، انا واحد من الناس نطيح في الفخه اللي طحت فيها نتايا. ننصح خويا لوجه الله، ما تقلق روحك، ما تبكي عليها ما والو. رانا في وقت صعيب، وربي يحبك سبحانه عز وجل اللي وراها لك على البكري، خير من اللي تجيب معاها دراري وتحصل وتغماط وكذا وكاع البكري. خو اخسر وفارق، وربي والله ثق تماما، دراهم اللي صرفتهم ولا اللي كذا والله ما يغيظوك، فاهم؟ دراهم اللي صرفتهم والله ما يغيظوك، parce que ربي راح يعوضك عليهم triple باذن الله هكذا. وهي يعني واش راح نقول لها؟ انا والله غير ندعي عليهم من كل قلبي، انسانه ماشي صالحه. والاباء يا اخي، والله غير انا كان جات بنتي نتبرى منها، والله غير نروح livret famille اسم تاعها نقطع من livret famille. ما ولاش عندي طفله، نتبرى منها امام الملأ. وش راح نقول لكم يا خوتي؟ بالك طيحوا في ال piège اللي طاح فيه خوينا عبد القادر، والسلام عليكم. جبتك جبتك، هات لي هات لي.